ያሬድ ማለት እዩ ያሬድ ሓደ ወገን ክጻረፍ ሓቁ እዩ ታይ መስለኩም እንድሕር ላይ ተጻሪፍካ ኣብናትና ሰብ ሳብስክራይብ ይግብር ላይክ ይግብር ምን ይግብር ክትጻረፍ ነይካ በለካ ጻረካ ክትብል ነይካ ለኾነ ነገር ስልክ ሒዝካ ትመጽነይካ ዳዕዋ ነገር نحرك ولوني أنتش ناولت خامت نامت على خيط ولا فرخة زرقي قررت للي يزيد خدينا نخنا تاي مسلك كان حواتي معري أو عروها قر لنا كان استيو لقاتهم دد حري أمن خدنا جقنا يا ريد واي من دخون واي أفي من ينكاروا له قلت حدا أفو واي أفي تواي ينلو جقنا أنا ولكن بعلخن تعبدهم تمليسهم قاعد يصرفون كرويت سيا كابد دعوة أصل الدعوة توقع بعلنا سابسكرايبنا قبرنا سابورت لا قبرنا عاوز كم ليه فتحنا يوم دقنا تبليسون يصرفونا سلام على يوتيوب قناتي تخاتاتلتي كمين لكم اللي كمي تخونوا زيابير مسكن أنا بتعم سلامية بسلخمو سلام الفقرن كسانتن لأخاتكم ناتمنخو نتخاتاتلتي مساخم زلخو يرد حفتخمية يوتيوب قناتي حدث تتخونكم سابسكرايب ناقوركم ديتا سبيكم شير لايك كومنت خاي ترسوا مالتي برخاتي لما عنتخا لدك مدام لوردنا لتسهرنا سواتن يو لتسهرنا لتصرفنا مالت إذا حاونا ياريد لدو لتصرفا سوات لختصرف يلو بتقلال لا سعود عرب لنا دك أرستيو ليت مرع خندو حدر لي قبر كندو سواء كما تسألكني حنسا يبل حنسا تحتي خنيبل بزح مقات قالات توصيو مالت أنا ندعي أنا زوم صدري قاقو يلو يوم حق زروا ولا سلام تخونه تصرفنا سرحت نيرا ولا زحوات تخونه حمقات قالات يوصل له مالتيو مجمر عزل ولو نسمع يسك زرو قني يسحق يبزح السي خريتم سا أنا قاقر ولا يسحقني أنا فطاري نياريد لولا زي أتمثل نيرا أوريت أيام تقولكم مالتي أنا تايو يوتيوب channel أتقاقما من هالوقت تايو مسيلكم أتقاقما سب من هالوقت طفيهم يخون يزيعتهم جن فيرال خوص لهم لخرعي لهم بقى صرفتات منامن تحري تصاريفك كم زي توائسهم منامن تحري متم كوفيل كاخات تطرف كم زل بحال أنا حدا عامت 5,000 تختلتي رخيبة اسخات كن كعب بقدمي لما تخن كا اني خن 10 حيسكن 15 حيسكن يلو حقو يا ريت تم سوات حقو تخكلنيا يا ريت بقدمينا كو خفيتنا يوتيوب جنا 10 شوعات حيزنا خوف تايو سلالي تصرفنا كأنه ده منامن سلالي مصانا سلازي ازي من يلصيهم لو انا بعلتنا تعذبتي ترديك ندو لخما خن الولد قال مدام تسرح سابورت يتكبري سابسكرايب يتكبري بروخ الزري بس كاف زي اخر ما نصحك خوي نختو لاني خن شالخاتكم حواتي جنكا انا دحان تاي سارح لكم تاي صبق نجر حيزلكم ماتي خوي حواتي معري بسرحي بيزي راخون كله أينا حزنا لكم ماتينا قلنا اللواء بتعم نفعات الخونا مزمرات للصراحة معلتها ولايف العتوى فيديوهات لك بتعم جوزات الخونا سي أبعروا هاجر كوينن يوتيوب للون اللواء يوتيوب هاللي وانكن لقاتن سابورت أيتجبراني لقاتن ببزهي سابسكرايب أيتجبراني تايدا فقرات حزم نموتو كان دبدب حزم نموتو أعدل اللو صوت بتعم سابورت يجبر مالتي رديك نحواتي سكمت علي قال مدام كوينا قال مدام كوينا 5,000 للوا يلا يترفع انت عمت سيب لك النخو يترفع انت عمت كل تعمت كو غير النخو انا كل تعمت غير جن يسرا كوسي اتخوني اخو جنا حقوي زو ياريد بالتي هادو كن حقوي دحرا خن ماتي 5,000 نيوني تختلتي حقو له
مجمرتا بعد تخن حواتي معرك لمن تاي سبسكرايب غيرنا لهم يخون كيلو له እንኳ አሰይ ገበርናለሁ ሰፖርት ክንገብሩ ማንኛው ሰው ጽቦይ ወላ ሀዘውን ይቅርታ ሓቲትዩ ተመለስዎ ሰብስክራይብ ወርሉ ባዕሉ ስለለ ጻራፈይ ህዚ አልዒላሉኒ انا ብዙሕ ሰባት አልዒለሙሉ ማለት እዩ አነ እኮ ተኸታሊቱ አይነበርኩ ይሐቅ ዘረባ ቀድም ህዝውን ተኸታታሊቱ ማይኮንኩይ ግን ካብ ብዙሕ ሰብ አልዒልሉ ካብ 50,000 ላብ 47 ላብ 46 ይወርድን እዚ መልሐስካ ምእዳብ የድሊ እዚ ካብ መልሐስካ توص ነገራት መረዳ ቀዲምካ ሰባት ትነክልኻ ሞራል ሰብ ተወርድልኻ ሙኻስ ባዕሉ ለዕበይካ ሰብ ባዕሉ ሰብስክራይብ ይገበረልካ ሰብ ዋና ከመይ ምንሐሱ እንደይ ተመሊሶም ካስ ድዋል መዳም ይንዓቁ ዋል መዳም ያኮ ኣብዚ ለውጽሕቶም እና ለከማ ክንልበለት ኣብ ዓረብ ሃገር ለላ ብዙሓት ጀጋን ኣለዋ እግዚአብሔርን ኣነ ተሒዘልኩም መጽግደፎ ሙናተይ سبسكرايب لي تكبرنا ويكون دولي بصح خوي لا يخون كيل النهار لخو كن بصحت جغان اللواين اسكي قدفها بعدل لو قدف امه ناي على خن يوتيوب كن اوصا ناي على خن يوتيوب كن كفتا اسكو غبزا عد خن كيد خن يوتيوب كسر حدا خون كني عد خن كيد خن يوتيوب كن صريح خن غنزك ترخبها غنزو لا يركب كاي مسلكن بيوتيوب يركب اسكي فولورز كن عيا بفيسبوك كاونا ماتكن بتيك توك كيد خن نار خن سكريشات لاغبركن منامن لاغبركن نبعل زيومنا تخطاتر كنت حررنا يبعل خنعويا بعلنا نتعبابه بعلنا سابورت نغبابر عدل له سوون يوتيوب هاليو سابورت ينغورو ويكا سبسكرايب ينغورو له مالتي خوني ግን ተመሊሶም ይنععوها ማለት عرب هاجر لله كمناتاتهم ህይወት ክትነብር ትደል አይመስሎም عرب هاجر لله በቃ تحت خمزي تحت ሰብ ساتون بقى العلمانم سخال تحت سبي جورخا مالتي سلازي كعبد الدحرن الساتوم ناخدكن اخلوا واجقنا اخلوا واي خمزي لابلكن ناي على خن يوتيوب كن كفتامو ناي على خن يوتيوب كن عيا ناي على خن فولورز كن فيسبوك كن عيا تيك توك كن عيا ناي على خن سكي تمليسنا خنصرحين دليلنا تمليسنا 5 وات كم اتم كن نبرين دليلنا وعدنا انا سرحنا ندلينا نتنقطنا عرب هاجر طرح خلنا كنبر ندلن احنا لسي عدنا خيدنا خماتهم يسيب سارحنا جنزه كنركب ندلينا بعلنا لو عندنا ندقاقف قال لي خا ادري فملنا له قال لي راتي متحتي المسلنا عنوا كويني يسمعنا انا صبق يسمعني لمن تاي عرب هاجر لله يود سوال علمان عرب هاجر لله قطمي يوصلها تاجقنا تعقلنا تا خمزي يلوا عرب هاجر صريحنا كو غنزبنا نقبل او كل سال صعير ايديات بلع قدامي نوع عد خصير كايل نبر امريكا تخوينو صعير كا صفافيل كايل نبر طنكيرم يوم سرحو تعينا نحنا بخمي لقطمنا بخمي لدرفنا سكن احنا ولا سكت عشاشونا بدرفي بقطمي منامن بموداس بملحسم اتعشاش يوم جلس منتن نحنا سلنعويم نحنا سبسكرايب سلنغور لهم اما نيه تمليسهم كعبدس لولم غيزا يصرفونا يدولنا منامن ينقاششنا عبدس لولم كايودسنا عرب هاجر للخن اتنجغانو هو جغان مخنا نفلطينا ግን ማንም ሰብ አፍት ቦታና ለየለስ ገጥመና ምናምን ካ አይነ ደሊ አብሮፕ አለሎ ለምታይ ገጥሞን ለኒ ايش احنا وين صاريحنا ገንዘብና ንረክብ عرب هاجر ስለልና ምንም ካብ ሰባት ንንእሰሉ ምኽንያት ይብልናይ ስለዚህ አታይ ይኸለክ እንደለ ደቅ መዳም ሽኮራት ናይ ባዕልኽን ህይወትክን ክትዕውያሉ ትኽእላ መንገዲ ፍጠራ ዩቲዩብ ክፈታ ገንዘብ ረኸባ ገንዘብ ይርከብ ቲክቶክ ክንዕብያ ፌስቡክ እውን ይኸፍል እዩ ፌስቡክ ክን ፎሎወርስ ክንዕብያ ታይ ገደሰና ነዚኦም ዝሮ ይቅርታ ይለሎ ኢሉ ማንት ቪዲዮ ይዘት መስል ነይራ ብኳተይ ፍቱ